هلا شباب، هلا بنات. اليوم خلصنا مع سهر من عمان، وهذا المبدعة. Thank you for everything. Thank you. هلا شباب، هلا بنات. اليوم خلصنا ميك اب سهر من عمان. طبعا هذا مبدعة، شعر لكشمي. كل نفر مبسوطين. Thank you for everything. So اغنية. أنا يجي من إيران وكلنا سعداء.